يبلغ عمر جزر الكناري وبقية جزر ميكرونيزيا أكثر من 15 مليون عام. كلها تعود إلى أصل بركاني، ولم تكن أي منها يوما جزءا من أي قارة، فقد نشأت في وسط المحيط وبقيت في عزلتها ووحدتها منذ ذلك الحين. عندما برزت تلك الجزر من المحيط نتيجة انفجارات بركانية، كانت غابة مطيرة شبه استوائية تغطي قارة أوروبا وشمال إفريقيا وأجزاء واسعة من بقية الكوكب. كانت جزر ماديرا والأزور وجزر الكناري في ذلك الوقت مجرد مجموعة من الصخور البركانية التائهة في عرض المحيط، تضربها أشعة الشمس وتجتاحها الرياح وأمواج البحر والأمطار. لكن لم يمض وقت طويل حتى غزت غابات اليابسة التي نشأت قبل 20 مليون عام تلك الجزر الأطلسية الصغيرة. فقبل 15 مليون عام حملت تيارات المحيط والحيوانات البذور من القارات الرئيسية، فوصلت عن طريق الصدفة إلى تلك الجزر الصغيرة بعيدا عن موطنها الأصلي، وبهذا نشأت غابات الغار هذه في وسط المحيط الأطلسي الشاسع. بينما أدى العصر الجليدي إلى تغير المناخ في أوروبا وأحال شمال أفريقيا إلى صحراء، بقيت الغابات المطيرة في جزر الأزور وماديرا وجزر الكناري صامدة. في الواقع فإن جزر الغار تعتبر جزرا أحفورية، حيث يوجد هنا ما يقارب 25 فصيلة من الأشجار بالكاد تغيرت عبر هذا الزمن الطويل وما زالت باقية حتى اليوم. إنها نافذة على العصر الثالث تعود بنا عبر الزمن إلى الأراضي الطبيعية التي ازدهرت على كوكبنا قبل 20 مليون عام. لكن كيف استطاعت البقاء على تلك الجزر؟ وما الذي مكنها من البقاء والازدهار في هذه المناطق النائية؟ الإجابة هي الرياح والبحر. غابات الغار هذه التي تعيش كآثار نباتية متشبثة بالجروف البركانية للمحيط الأطلسي مدينة بوجودها إلى الرياح التجارية التي تعبر المحيط الأطلسي. يجلب كل من الرياح والمحيط الرطوبة ودرجة الحرارة الملائمة التي تحتاجها الغابة للحياة. تحمل الرياح التجارية الشمالية الغربية أثناء عبورها المحيط الرطوبة التي تحصل عليها من سطح البحر وتنقلها معها. هذه الرياح العاتية هي الممر الجوي لطيور الجلم المائي الذي يمشط الأمواج بحثا عن الأسماك والحبار. تقيم هذه الطيور البحرية أعشاشها وتتكاثر في أكثر جزر الكناري عزلة كأرخبيل تشينيكو، حيث تهبط هناك تحت جنح الظلام. تقيم عشرات الآلاف من طيور الجلم أعشاشها على أطراف وشقوق ونتوءات الصخور البركانية، وتعثر الطيور على صغارها في الظلام حاملة معها وليمة من السمك الطازج.
كما تدفع الرياح التجارية بالطيور بعيدا نحو البحر، وهي المسؤولة عن وجود أقصى مستعمرات صقر إليونورا غربا، والتي توجد في جزيرة أليغرانثا. تغذي صقور إليونورا كتاكيتها من خلال صيد الطيور الصغيرة المهاجرة التي تدفعها الرياح التجارية بعيدا عن مسارها. تستغل هذه الصقور البحرية التيارات الهوائية للارتفاع مئات الأمتار بل آلاف الأمتار بحثا عن الطعام. الرياح ذاتها التي تبقي الصقور مرتفعة في الجو تصطدم بالجزر، وهي محملة بالرطوبة على ارتفاعات تتراوح بين 400 متر إلى 1200 متر. تهاجم هذه الرياح ببرودتها ورطوبتها براكين جزر الكناري بلا رحمة. والمكان الذي تصل فيه الرياح اليابسة هو منطقة غابات الغار. تصل الرطوبة إلى 80% وتتراوح معدلات درجة الحرارة سنويا بين 15 إلى 19 درجة مئوية، وهي ظروف ملائمة لازدهار هذه الغابة البدائية. هذه الرياح تحديدا هي التي دفعت قبل ملايين السنين الحشرات والطيور إلى هذه الغابات الهادئة والمنعزلة، ونتيجة لعزلتها نشأت فصائل حيوانية جديدة هنا. على الجزر النائية بعيدا عن أي تأثير قاري يكون عدد الفصائل المستوطنة كبيرا جدا، وهذا هو الحال في جزر الكناري، إذ تميل النباتات والحيوانات التي تستوطن الجزر النائية إلى التنوع والتمايز السريع. يعد طائر الششور الأوروبي مثالا جيدا على ظاهرة التمايز تلك، فقد نشأت منذ وصول هذا الطائر إلى جزر الكناري قبل أكثر من 1,000,000 عام 3 فصائل فرعية تختلف تماما في مظهرها. توفر هذه الغابات ثروة كبيرة من النباتات الفريدة، فهناك أكثر من 500 فصيلة من النباتات التي تنفرد بها جزر الكناري. إضافة إلى ذلك فإن الجزر تحمي عالما قديما يحوي أشجارا لم يتغير مظهرها خلال ملايين السنين. تعتبر ثمار بعض الأشجار كشجرة الفيناتيغو طعاما شهيا لبعض الفصائل حديثة الوصول كالجرذ البني. يتغذى هذا الوافد الجديد على هذه الثمار عندما تكون ممتلئة بالكحول نتيجة عملية الإنضاج، فيثمل الجرذ وينتهي الأمر بسقوطه عن الشجرة. رغم بعدها عن المناطق المدارية إلا أن بينها الكثير من أوجه الشبه مع الغابات الاستوائية المطيرة
ككثافة أوراقها التي بالكاد تسمح لضوء الشمس بالعبور. تنمو هذه الأشجار إلى ارتفاعات تتراوح بين 15 مترا إلى 25 مترا. أما أرض الغابة في الأسفل وكذلك أغصان الأشجار وجذوعها فمغطاة بالأشنات والطحالب. تمتلك الطيور التي تعيش في غابات الغار الهادئة كعصافير الشرشور وأبي الحناء منطقة سخية مخملية تبني فيها أعشاشها بعيدا عن الأنظار. اعتادت هذه الطيور على الأمطار المتكررة التي تنهمر فوق غابات الغار، لكن هناك نوع آخر من المطر لا يسقط من السماء. يلعب البساط المتواضع مع الأشنات والطحالب الذي تزوره طيور أبي الحناء دورا بالغ الأهمية لغابات الغار، فهو مسؤول عن تخزين الرطوبة من السحب في ظاهرة تعرف باسم المطر الأفقي. لا تسقط الكميات الضخمة من المياه التي تحملها الرياح إلى الجزر على شكل أمطار فقط، بل يتم احتجازها جزيئا تلو آخر بواسطة الأشنات والطحالب التي تغطي الغابة. إن فعالية هذه العملية تعادل 3 أضعاف كمية المياه التي تسقط كأمطار على مدار العام. وتبرز أهمية هذا المطر الأفقي في الصيف، حيث إن 100% من المياه التي تمد غابات الغار بالحياة تأتي من تلك المياه التي اختزنتها الطحالب والأشنات. وبفضل هذه النباتات المتواضعة تستمر الجداول بالجريان وتمتلئ البرك التي يشرب منها ويسبح فيها حمام بولي. تنفرد غابات الغار في جزر الكناري بهذا الحمام. إنها طيور انطوائية وخجولة، وربما يكون الوقت الوحيد الذي يمكن رؤيتها فيه هو عندما تجيء للشرب من البرك القليلة التي تنجو من جفاف الصيف. من النادر أن تغادر هذه الطيور الغابة، فهي تتغذى وتتكاثر وتختبئ بين الأغصان. في هذا العالم الضائع كل شيء مرتبط معا، فالرياح هي التي جلبت كل شيء إلى هذه الجزر السعيدة، وترتبط النباتات والحيوانات ارتباطا وثيقا. بعض الأزهار كزهرة قفاز الثعلب تعتمد على عصفور صائد الذباب الكناري في تكاثرها، حيث إن تردد الطيور على تلك الأزهار بحثا عن رحيقها يؤدي إلى تلقيحها بنجاح سنة تلو الأخرى. يتزايد تعقيد العلاقات فيما يتعلق بالعدد المحدود من المفترسات، منع انعزال الغابة من وصول الثدييات اللاحمة أو الأفاعي إليها، لذا فإن الحيوانات الصيادة الوحيدة التي استطاعت الوصول إليها هي طيور، وهي ليست كثيرة. تطور باز الباشق الأوراسي إلى فصيلة فرعية أصغر حجما من قريبه القاري،
لكنه بمثل مهارته في الصيد. يصيد الباشق الأوراسي داخل الغابة متتبعا الطيور الصغيرة التي تتنقل بين الأشجار، وتعتبر طيور صياد الذباب والشحرور والقرقف طعامه المعتاد. فقست 4 بيضات هذا العام. إن العدد القليل من الطيور في غابات الغار لا يكفي لإطعام عدد كبير من طيور الباشق، وتربية 4 فراخ كل عام مهمة شاقة للغاية، والأرجح أن ال4 لن يبقوا كلهم على قيد الحياة. النوع الوحيد من سكان الغابة الذي لا يفتقر للغذاء أبدا هو العدد الهائل من الكائنات الصغيرة التي تعيش في أكوام الأوراق المتساقطة وبين الطحالب. في جزيرة جاراخوناي وحدها يعيش نحو 1000 فصيلة من اللافقاريات، غالبيتها العظمى في غابة الغار. تمثل الحلزونات البرية إحدى أكبر الفصائل التي تستوطن جزر الكناري، ويعتقد أن هناك 250 فصيلة مختلفة يستوطن 80% منها هذا الأرخبيل. قد تبدو الحلزونات الزجاجية التي يوجد منها نحو 20 نوعا مختلفا شبيهة بالحلزون عديم القوقعة البزاق، لكنها في الواقع تمتلك قوقعة صغيرة هشة فوق ظهورها. لا تستطيع الحلزونات الزجاجية الاختباء داخل صدفتها كما تفعل الحلزونات الأخرى عندما تصبح بيئتها جافة، لذا فهي لا يمكن أن تعيش إلا في الأماكن الرطبة والمظللة كغابة الغار. غابة الغار هي أيضا موطن لنوع فريد آخر من الحمام.
يتغذى حمام الغار على الفاكهة والبذور والبراعم كحمام بولي، لكنه يفضل بناء أعشاشه في المناطق الصخرية قرب الغابة. من بين الطيور التي تعيش في هذه الغابة المحاطة بالضباب فإن طيور الشحرور ونوعي الحمام المستوطنين هنا لها أهمية خاصة في الانتشار المستمر للغابة، والسبب في ذلك أن حجمها يسمح لها بابتلاع الثمار البدينة ثم اشترار البذور سليمة وجاهزة للإنبات. لكن الحياة لا تسير بتناغم تام في غابات الغار، فمنذ وصول الجرذان إلى هذه الجزر قبل أكثر من قرن بقليل أصبحت مفترسة مؤذية لبيوض الطيور المستوطنة هنا، وخصوصا بيوض حمام الغار الذي توجد أعشاشه على المنحدرات الصخرية. الجرذان تفترس حوالي 75% من بيوض هذا الحمام. يتشارك صقر جزر الكناري هذه المنحدرات مع الحمام، وهما حليفان إلى حد ما. فهذا الصقر هو المفترس الكبير الوحيد في الجزر القادر على القضاء على الجرذان التي تعيش الآن هنا. تتغذى الصقور الوليدة على الجرذان وأيضا على الطيور والسحال الكبيرة التي يصطادها الوالدان خلال دوريات في الأجزاء الأدنى والأكثر دفئا من الجزر على مسافة جيدة من غابة الغار. على مقربة منها على قمة الجبل المكسو بالخضرة نجح باز الباشق الرابض بين أوراق الأشجار الندية في غابة الغار في تربية جميع فراخه الأربعة هذا العام. تحت المظلة الكثيفة وبين أغصان أشجار الغابة التي تغلفها السحب الملايين من قطرات الماء تحتجزها الأشنات والطحالب. إنها مجرد بداية سلسلة معقدة من العلاقات التي تربط آلاف الفصائل المختلفة، وكثير منها فريد من نوعه، والتي عاشت هنا لأكثر من 15 مليون عام في عزلة وسط المحيط الشاسع.